Among Us. بس عفوا انه هيك ما عم تسمعوني بالمرة، كرمال ما بعرف رح احط مايك، انه رح اعمل احط مايك ويصير تسمعوني احسن. بس هلا خلينا نلعب. ان شاء الله اطلع ال imposter. يلا يلا. ما كانوا عم بفوتوني ففتت لحالي. رح بلش تعديل بالتعديلات هون بال use، يعني ان شاء الله اكون انا ال imposter بال game تبعي. لا حتى يعني ما رح ارجيكم كفاية لانه يعني برك تمللتوا. يي بطل يمشي. الو okay بتكلت شوي يعني. ليك جي معناته لعبة عادي. شكله من السرعة. تن تن روح هيك. ايوه كف كف. انتو بعد نبلش الفيديو. ايه اقلل السرعة. ايوه شوفوا هيك صارت منيحة. هلا انتو لحتى يزيدوا الناس برجع بعد، بس رح اكيد يعني ما رح ارجيكم كيف عم بيزيدوا الناس كرمال بتطفي شوي. يلا ما عندي فوت حدا، خلينا اظهر وفوت find game. وقت ما انا غبي انا كنت حاطيها private وما حدا فيه يفوت. غباء اسطوري يا جماعة. ايوه فتت. يلا يلا ان شاء الله ان شاء الله يفوتونا، انه ان شاء الله يفوت حلو. وهيك بكون بلش الفيديو. انا هشوف مين القاتل. والله يا ريت لو القاتل. عارفة انت عم بعمل هذا الصوت تبع، بس عندي مشكلة صارت ما بعرف ليه بضل. هيدا ال map بحبه بس ما مش كتير بلعب، بحبه بس لا. فها ما راح تفهم علي شو عم بقول. يلا خلينا بحبه بس ما فيهوش كاميرات كرمال اعرف مين المجرم. بسم الله. admin okay. يلا خلينا نشوف الكود. 8 6 عفوا. مهم ما حليتهاش، ما عرفتش. هو يعني سهلة بس يعني ها. هلا خلاص خلاص هلا. انا احل هذه. اوه جسي والله جسي. جسي مين شوفوا عم نزل العاب انا جديد كرمال اقدر العبها معكم. في كتير العاب بقدر العبها معكم صير. في ARK Survival، وفي هيدي مثل Fall Guys، مش Fall Dude يعني، بس في كتير العاب. يلا يلا camera thing. ما رح صوت حدا، انا رح صوت skip لأني ما عرفتش. رح اكتب skip يعني اكيد skip. جماعة ما تفكروا انه تبعنات الكمبيوتر بس بنزلوا العاب، انا بنزل العاب كتير حلوة ممكن تعجبكم. اللي ما بده يلعب رح نزل العاب، اللي ما رح يحبهم ما يحبهم. اصلا انا ما عندي دعم هلا انه ما حدا منزلها، يلا ما حدا عم بيتابعني. بدي جنب. في من خالتي عنده قناة على اليوتيوب اسمها فضل خفاجة، بينزل فيديوهات بس هيك بتحسوه هيك كيف بدي اقولكم، بس ما بيندمج كتير مع اليوتيوب. مثل مثلا هو اكبر مني هيك. مرحبا شلونكم حبايب، ما بعرف كيف بيحكي، بس ما بيحكي منيح، مش ما بيحكي منيح، بس ما بيحكي بطريقة لبنانية يعني بيحكي، انا بحكي بنان لغتي. إيه. طب يلا مين عم يصوت؟ على فكرة كتير طولوا، واخيرا صوتوا، حطينا skip. يلا يلا ليش ما لعبتش بهذا ال map؟ الله اخوي وين الكاميرات؟ فيني افهم؟ كاميرا ما ادري وين. admin، هذا admin، لا green house، لا هون الكاميرا. عفوا هيك والله، بس وين الكاميرا؟ كاميرا كاميرا يلعن حظي. ممكن على فكرة بعد مش منزل، مش منزل ولا فيديو ل Call of Duty. يعني ما تفكرون انه اعملها انه راح اعيدها من الاول. level ي فيها كتير عالي، 86 ممكن. اوه لسه okay لسه. بدكم الصراحة اللي شايفه هلا ما حدا عم بيصوت، كل انا رح احط skip voting. ان شاء الله ما يظهروني، واذا ظهروني ممكن نلعب ماتش تاني. والله الماتش التاني ان شاء الله اكون imposter. عفوا على الازعاج اللي جوا، لانه انا ما عندي غرفة لحالي وما عندي، مستحيل يكون عندي هلا. بس يلا خلينا نكمل. يلا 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 يلا، والله بطلع هيدا. كمل. فيني لك شغلة، انا عندي فيني اصور من التليفون، انه فيني اصور اكبس كبسة مثلا اصور من التليفون، بس هيدا ليه فيني اصور؟ بس كرمال كان اسمه، اذا بدي صوت مثلا هيدا بفوت لهون okay، بهيدا بدون برنامج، بدون برنامج بقدر اعمل X recorder انه افتحها. بس شو اذا بدي اوقفه مثلا وارجع اعملها كتير صعب، انه بدي فوت لهون ارجع. هول هلا ما دخلهم باللعبة، بس فوت لهون، هون ببلش recorder، من هون ببلش هيدا. واذا بدي اوقف وارجع اكمل، ليك شو كمان بدي ارجع اعمل نفس الشي، من هون بوقف وهيك. فممكن تزعج الناس يعني، بس هلا عادي ما راح اعملها. مين imposter؟ شو هذا؟ مين ال imposter عن جد؟ مستحيل انا اكون ما انا مش شاكك بحدا. الماتش دغري مرة وما بالتاني ما لح ما بظن رح العبه هيك لانه ما حلو. عفوا ممكن العب العاب مع رفقاتي، يعني مش بس كلياتهم مع رفقاتي، ممكن العب. والفيديو الاول تبع 1 1 LOL، عفوا الفيديو الاول تبع 1 1 LOL كان هيدا بلعب مع رفيقي، كنت عم بلعب مع رفيقي، بس بعرف اني كتير عم بكتر حكي فخليني اسكت. يلا مين القاتل؟ يا جماعة هو هلا عم بيقول I think it's pink, it's not me black. انه pink، انه عم بظنه pink. انا قلت له okay رح صوت عليه عادي، لا ان شاء الله يزبط. يلا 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 please. هلا بتوقع اكيد منكم سامعين كتير، بس رح جيب مايك هيك حطه كرمال تسمعوني، مش مايك حقيقي، ميكروفون، مش ميكروفون، هاي تبع الدينان. okay بدي بعد فيه في ماتش واحد 10 دقايق كيف زبطت؟ رح يكون ما رح يزبط، ما رح يكون منيح. بدي اياكم تشتركوا بقناة من خالتي. هلا ما بعرف احط روابط وهيك قصص، يعني رح لكم اسمها، اسم القناة هيدا فضل خفاجة بس. يلا هلا خليني اشوف مين ال imposter. بسم الله كيف اختفى؟ كتير عم ببالغ على فكرة انتو، يمكن الفيديو محي، ما رح محي، بس انه بقرف رح يطلع، يمكن ما حدا رح يعجبه. بحس انا عامل فيديو قبل على Among Us، انا هادي يمكن رابع فيديو لالي مدري التالت، وعندي intro يعني مزبط كل شي تقريبا. بس يا جماعة ما بعرف اللي ما حلو هون انه انا عم بعمله على Vlog Star، على Vlog Star، واللي ب Vlog Star بيحطولي تحت كلمة Vlog Star. ما عم فكر بقاش اعمل على برنامج Vlog Star، ما بعرف. يلا يلا okay صح صح. لا لا انا شاكك باللي بدلني بعدني. لا حطيت skip voting. يا الله شو شفتوا ان انا غبي غبي بالالعاب، بس مع اني لعيب يعني. يلا. مين رح يبلغ؟ عمين عمين عمين؟ كنت بتمنى اطلع بالهيدا الماتش imposter، ولما اني انطردت، okay بالضبط انطردت، يعني مش كان بده يوقفوا هون، كان بده يوقفوا بس يخلص ماتش. Defeat. لا ما رح play again. يلا هلا رح اشوفكم بفيديو جديد، ما بعرف رح اعمله بكره ولا ما بعرف امتين، لانه عندي مدرسة، يعني ما بقدر اعمله كل يوم فيديو، مستحيل. هلا يلا bye.